توكلت في رزقي على الله خالقي، وأيقنت أن الله لا شك رازقي، وما يك من رزقي فليس يفوتني، ولو كان في قاع البحار العوامق. سيأتي به الله العظيم بفضله، ولو لم يكن مني اللسان بناطقي. ففي أي شيء تذهب النفس حسرة، وقد قسم الرحمن رزق الخلائق. وقد قسم الرحمن رزق الخلائق. إذا المرء لا يرعاك إلا تكلفا، فدعه ولا تكثر عليه التأسفا. إذا المرء لا يرعاك إلا تكلفا، فدعه ولا تكثر عليه تأسفا. ففي الناس أبدال، وفي الترك راحة، وفي القلب صبر للحبيب ولو جفا. فما كل من تهواه يهوك قلبه، ولا كل من صافيته لك قد صفا. إذا لم يكن صفو الوداد طبيعة، فلا خير في ود يجيء تكلفا. فلا خير في ود يجيء تكلفا. إذا المرء لا يرعاك إلا تكلفا، فدعه ولا تكثر عليه التأسفا. توكلت في رزقي على الله خالقي، وأيقنت أن الله لا شك رازقي، وما يك من رزقي فليس يفوتني، ولو كان في قاع البحار العوامق. سيأتي به الله العظيم بفضله، ولو لم يكن مني اللسان بناطقي. ففي أي شيء تذهب النفس حسرة، وقد قسم الرحمن رزق الخلائق. وقد قسم الرحمن رزق الخلائق. إذا المرء لا يرعاك إلا تكلفا، فدعه ولا تكثر عليه التأسفا. إذا المرء لا يرعاك إلا تكلفا، فدعه ولا تكثر عليه تأسفا. ففي الناس أبدال، وفي الترك راحة، وفي القلب صبر للحبيب ولو جفا. فما كل من تهواه يهوك قلبه، ولا كل من صافيته لك قد صفا. إذا لم يكن صفو الوداد طبيعة، فلا خير في ود يجيء تكلفا. فلا خير في ود يجيء تكلفا. إذا المرء لا يرعاك إلا تكلفا، فدعه ولا تكثر عليه التأسفا. توكلت في رزقي على الله خالقي، وأيقنت أن الله لا شك رازقي، وما يك من رزقي فليس يفوتني، ولو كان في قاع البحار العوامق. سيأتي به الله العظيم بفضله، ولو لم يكن مني اللسان بناطقي. ففي أي شيء تذهب النفس حسرة، وقد قسم الرحمن رزق الخلائق. وقد قسم الرحمن رزق الخلائق. إذا المرء لا يرعاك إلا تكلفا، فدعه ولا تكثر عليه التأسفا. إذا المرء لا يرعاك إلا تكلفا، فدعه ولا تكثر عليه تأسفا. ففي الناس أبدال، وفي الترك راحة، وفي القلب صبر للحبيب ولو جفا. فما كل من
تهواه يهوك قلبه، ولا كل من صافيته لك قد صفاه. إذا لم يكن صفو الوداد طبيعة، فلا خير في ود يجيء تكلفا، فلا خير في ود يجيء تكلفا. إذا المرء لا يرعاك إلا تكلفا، فدعه ولا تكثر عليه التأسفا. توكلت في رزقي على الله خالقي، وأيقنت أن الله لا شك رازقي، وما يك من رزقي فليس يفوتني، ولو كان في قاع البحار العوامق. سيأتي به الله العظيم بفضله، ولو لم يكن مني اللسان بناطقي. ففي أي شيء تذهب النفس حسرة، وقد قسم الرحمن رزق الخلائق، وقد قسم الرحمن رزق الخلائق. إذا المرء لا يرعاك إلا تكلفا، فدعه ولا تكثر عليه التأسفا. إذا المرء لا يرعاك إلا تكلفا، فدعه ولا تكثر عليه تأسفا. ففي الناس أبدال، وفي الترك راحة، وفي القلب صبر للحبيب ولو جفا. فما كل من تهواه يهوك قلبه، ولا كل من صافيته لك قد صفاه. إذا لم يكن صفو الوداد طبيعة، فلا خير في ود يجيء تكلفا، فلا خير في ود يجيء تكلفا. إذا المرء لا يرعاك إلا تكلفا، فدعه ولا تكثر عليه التأسفا. توكلت في رزقي على الله خالقي، وأيقنت أن الله لا شك رازقي، وما يك من رزقي فليس يفوتني، ولو كان في قاع البحار العوامق. سيأتي به الله العظيم بفضله، ولو لم يكن مني اللسان بناطقي. ففي أي شيء تذهب النفس حسرة، وقد قسم الرحمن رزق الخلائق، وقد قسم الرحمن رزق الخلائق. إذا المرء لا يرعاك إلا تكلفا، فدعه ولا تكثر عليه التأسفا. إذا المرء لا يرعاك إلا تكلفا، فدعه ولا تكثر عليه تأسفا. ففي الناس أبدال، وفي الترك راحة، وفي القلب صبر للحبيب ولو جفا. فما كل من تهواه يهوك قلبه، ولا كل من صافيته لك قد صفاه. إذا لم يكن صفو الوداد طبيعة، فلا خير في ود يجيء تكلفا، فلا خير في